Yo واش حيكم سي بابا كاين nouvelle vidéo. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله السبب علاش كاينه الحملة وشنو هما الحوايج اللي خاصك تاخذ الاحتياطات ديالك ك motard باش ما يديوش لك الموتور ديالك وتكون قانوني. اول حاجة نبداو بها هو الشاكمه، فهمتي؟ اذا كنتي مبدل الشاكمه، محيد catalyseur، سواء كان عندك موتور كبير ولا صغير، محيد ال catalyseur مخلي pot silence، ولا محيد ال pot silence وداير ال pot مخلي catalyseur، المهم هادشي كامل ممنوع. هادي اول حاجة تيدويو عليها. ثاني حاجة عندنا سيدي هو ال préparation. ال préparation حتى هي ممنوعة، donc تيدويو لنا عليها. كما كتشوفوا على انه هما رجال الشرطة هنايا موقفين عاوتاني واحد مول بيكان SH على ود واقيلا ال préparation اولا مخالفة اللي كاينه هنايا. المهم الحملة دابا كاينه، مع راكم عارفين قبل رمضان كتكون الحملة، وحتى في رمضان بعد المرات كتكون الحملة. المهم الحملة راه كاينه دائما، غير هو بعض المرات كتزير القضية على ود الماطر. القضية اللي خاصكم دابا تحضروا منها واللي هي اللي كاين عليها الحملة بزاف، وبزاف ديال الاصدقاء ديالي اللي داو لهم الموطور على ود هاد القضية ديال ال pot، خصوصا في الماطر الكبار، سواء اللي عنده المهم 600 الفوق 300، اي موطور كبير. 90% ديال الماطر الكبار كما كتعرفوا كاملين على انهم مبدلين ليهم الشاكمه باش كيتسمعوا الصوت ناضي، فهمتي؟ راه قليل فين تقدر تلقى شي هورنيط ولا شي كawasaki ولا هذا اللي فيها pot silence، راه شي حاجة اللي مستحيل. ما يمكنش impossible. donc هاد الشيء علاش بزاف كنعرف انايا اللي داو لهم الماطر ديالهم، وكتمشي لتما وخاصك تترد ال pot silence، يعني تمشي تقلب على ال pot silence ديال الموتور ديالك، عاد تقدر في الاخر المهم تتخلص شي مخالفة وشي لعيبة، ما عرفتش داكشي انا صراحة exacte ديال تمايا، وعاد كيخرجوا لك الموتور، فهمتي؟ ودابا ال plan المشكل فين كاين هو انه اذا كان عندك شي موتور اللي ال pièces ديالو قليل او لا شبه مفقود ما كاينش، وكان مبدل الشاكمه وكتقلب نتا على ال pot silence، هاد اللعيبة اللي صراحة صعيبة. ها انتم كما شفتوا داز حدانا دابا واحد الصديق عنده هونيط بدل ليها ال pot MIF، داير لها pot MIF، donc هذا كيرتكب مخالفة، يعني هذا الا مشاو حتى قبطوه داو ليه الموتور ديالو. هاد القضية كانت من ديما، غير هو دابا تزيرات القضية اكثر، ولاو تيوقفوا على دابا بزاف وفهمتي ولاو مشاكل. وصراحة مزيانه، انا براسي كنكون جالس مثلا في الدار كيدوز شي واحد معيط بالموتور كبير، ما فهمتي تنتصدع، ما تيخص لك شي مريض ولا ناعس ما كتحملش، بحال كيفيقك بداك قوة الصداع بزاف. يعني من الاحسن pot silence وتهنى. هادشي هذا هو السبب تانايا علاش من ديما ما عمرني بدلت ال pot، دائما نخلي ال pot silence ديالي وباخر الحمد لله. في كاع الماطر ديالي ديما ال pot silence، ما كاين لا صداع لا والو، ما دير لا دعاويد بنادم لا والو. من الاحسن هادشي شحال زوين يكون عندك الموطور مجهد، موطور كبير و silence، راه حياة هادشي حاله وحده اخرى. واخا هكا قوة الصداع تيطلع في راسك، هو الصداع صراحة بحلاوته، غير هو مثلا ملي كتكون شاد الطريق طويلة ولا شي حاجة راه تيطلع لك في راسك. واش انا بعض المرات كيعجبني الحال نخرج بموطور فيه الصوت وكذا، ولكن تيطلع في راس داكشي، en plus دعاويد بنادم، فهمتيني؟ تدوز بشي زنقه ولا خص الا كنتي ساكن في على الشارع كدوز ديما كتصدع الجيران، يعني بزاف. المهم ما بلانش الدراري. so النصيحة اللي غنعطي les motards حاليا دابا على ود هاد الحملة هو انه اللي مبريباري شي موطور غير يمشي يردو seconde، واللي مبدل شي شاكمه بالخصوص اللي مبدل شي شاكمه غير يمشي يردها. تحياتي افا، الله يحفظك. يشوف معنا الدري الصديق مول هونيط live. المهم النصيحة اللي عطاو لهاد الصديق، ها هو يقدر يكون تيتفرج دابا في هاد la vidéo، هو انه سير رد ال pot silence مع هاد الحملة، راه كتلقى مشكل، فهمتي؟ هذيك نصيحة اخويه، كاملين ما كنكرهوش على انه يكون عندنا الموتور بالصداع الصوت وكذا، ولكن دابا خصوصا مع هاد الحملة اللهم باش تبقى راكب على الموتور ديالك مريقل ناضي كناضي، من الاحسن سير اخويا بدل ال pot silence على الاقل بعدا تفوت هاد الحملة. وديك الساعة اليوم انا déjà ما بانوش ليا ال dépannage وداكشي. مازال باش كنكون هاد اليومين بعدا 3 ايام داز تا ما بين rond-point rond-point كتلقى dépannage كتهز في الماطر. عرفتي انا حتى الدراري، شوف، انا تقريبا واحد دابا واحد 8 سنين ولا 9 سنين في ال domaine ديال الماطر وانا عندي موطور، ولكن راه عمرني ما شفت الحملة بحال اللي كانت هاد 3 ايام. عرفتوا الدراري شحال توحشت نفلوغي ليكم وصور بال GoPro في يوتيوب. هاد الايام راكم عارفين انا actif sur انستغرام بزاف وتيك توك وفيسبوك. المهم هاي la page انستغرام، دخلوا تابوناو فيها، راني actif بزاف. حتى النصائح اللي كنخرج فيها كنخرج ب les stories وكذا تمايا. من الاحسن كنخرج تما دغيا، فهمتي؟ كانت شي لعيبة كذا تعلمكم بها، شي فيديو غيتحط، شي لعيبه. اللهم كونوا معايا actifs sur انستغرام. ها هي الانستغرام ديالي، دخلوا تابوناو. بالنسبة للموطور ديالي الخوت، عرفتي شحال ما خرجتوش دابا شي. ها هي الحمله، نتوما كيما شفتوا هما واقفين مراقبه، هما الناس اللي عندهم ورقات مريقلين هما تيزيدوا عادي، هما زايدين. وبالنسبة للناس اللي لهم شي ورقة ولا مبدلين ال pot كما قلت لكم، لقاو مشكل كيديو لهم الموطور. ونسال الله عز وجل ربي المهم يحفظ الجميع كاع les motards، حيت في هذا العام ديال 2024 فقدنا بزاف ديال الناس اللي كنا كنعرفوا des motards، والله يرحم الجميع. donc هاد الحملات اللي كيكونوا راه في الصالح حتى ديال les motards. وزيد وزيد، حمله كاينه حتى على الطوموبيلات تمشي على المطار. مول المرسيدس وقيلا ديال ال fumé. الصيف دابا قريب ان شاء الله، وراك ليا الخرجات والبلباله و les vidéos. كملوا قطع البحر كان افضل، كنقولوا تمشي هكا ولا هكا، نكمل طريق البحر احسن. تقدر تلقاهم هنايا موقفين بنان في ال rond-point، معروف يوقفوا بنان بزاف. حنا قانونيين، حنا اللي بغا يوقفنا مرحبا، ما كاينش مشكل. مريقلين 100% الحمد لله. تحياتي، هادشي ما شفتوش حتى الاخر لحظه. تحياتي لهاد الصديق مول اللعيبات ديال الرجلين، واش يسميهم؟ قول لي في ال commentaire شنو كيسميوهم. ما ديوش على صوتي شويه، ضاربني البرد، العالم دابا ضاربوا البرد. عرفتي شحال واحد ابو تا هو مريض. هذا هو ال plan الخوت، هذا هو السبب ديال الحمله. نتمنى المعلومة تكون وصلاتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع sujet جديد او موطور جديد. و tchuss.